كيفاش تختار التمويل ديال طوموبيلتك؟ تشري سيارة هي خطوة كبيرة وخاصة تخطيط مزيان، خصوصا من ناحية اختيار التمويل اللي يناسبك. كاين ثلاثة الأنواع ديال التمويل اللي ممكن تختار: التمويل الكلاسيكي، ال crédit ballon، والكراء مع إمكانية الشراء. النوع الأول التمويل الكلاسيكي، هو ملي كتشري السيارة وكتخلصها على دفعات شهرية حتى توصل لنهاية مدة العقد وتصبح الملكية ديالك. في هذا النوع عندك جوج اختيارات. أولاً الكريدي بدون فائدة اللي كتخلص فيه دفعة أولية ومصاريف الملف وكتدفع فيه الأقساط بدون زيادات إضافية. وفي حالة ما عندكش دفعة أولية كاين التمويل العادي اللي كيسمح لك تشري السيارة وتخلصها على دفعات مع فائدة المدة تقدر توصل حتى ل 84 شهر. النوع الثاني ال crédit ballon، ملائم ليك إذا بغيت تخلص دفعة أولية وأقساط مخفين ويبقى لك مبلغ معين للدفع في الأخير ديال مدة العقد، الشيء اللي كيخول ليك تجمعه بأريحية. مني كتخلص هذاك المبلغ كتحول ليك الملكية. ولا كيعجبك ديما الجديد تقدر تختار الكراء مع إمكانية الشراء أو LOA اللي هو النوع الثالث. إذا اختاريتي هذا التمويل غادي تستأجر السيارة من عند ال concessionnaire. عند نهاية مدة العقد غيكون عندك اختيار تخلي السيارة ولا ترجعها وتاخذ واحدة جديدة على حسب العقد اللي اختاريتي. بالإضافة لهاد التمويلات كاملين يمكن لك تستافد من خدمات وتأمينات عديدة كيف ما كان التمويل اللي اختاريتي. ودابا ما بقى عليك غير تختار السيارة.